يعطيك العافية دكتور. الله يعافيك. دكتور، في مجال تشرحين لنا كالكوليشن ايزوتونيك؟ يلا هلا نشرحها. شكرا. يعطيكم العافية. اليوم ما راح أبدأ مادة جديدة بالنظري، بدنا نشرح بس بدكم إياه بالعملي. منها الايزوتونيسيتي ينطلب. العملي هلا أول شيء في كالكوليشن بتجيبوا معاكم الكالكوليتر. ممنوع استخدام الموبايل ككالكوليتر، فبلاش تضيعوا على حالكم الكالكوليشن. هلا الايزوتونيسيتي اجت حسابها بالنيزل ايزوتونيك دروبس. كيف بدنا نعمل النيزل دروبس ايزوتونيك؟ ايش معنى ايزوتونيك؟ يعني تركيز المواد بالدروبس بالسوليوشن نفس تركيز المواد جوا الريد بلاد سيلز، على اساس نحافظ على السايز تبع الريد بلاد سيلز، لا يصير له يكبر كثير ويصير تنفجر، ولا يصير لها شرينكج لانه بتبطل تعرف تشتغل. دكتور، عندي سؤال ممكن على العملي. تفضل. مين من القطرات لازم يكون هاي فيسكوسيتي؟ هلا بنشوف ال properties وبنشوف انه راح تكون highly viscous. طيب البروبرتيز، اول شيء الفيهيكل السولفنت preferably مي مش اويل عشان ما ناثر على السيليري موفمنت. ما دام فيها مي لازم يكون في بريزرفاتيف. النيزل دروبس لازم تكون هايلي فيسكس ايزوتونيك، بحيث انه تركيز المواد بالنيزل دروبس نفس تركيز المواد جوا الريد بلاد سيلز عشان نحافظ على، او جوا السيلز اللي بالنيزل ميوكوزا عشان ما نأثر على النيزل ميوكوزا. هون البي اتش 6.5 لانه ما في بفر كاباسيتي بالنوز عشان ما نعمل اريتيشن للميوكوزا. والبارتيكلز لازم يكونوا صغار مش كبار عشان ما نسبب السنيزنج والاريتيشن. فهاي جزء من السؤال، انه لازم يكون النيزل دروبس لازم يكونوا هايلي فيسكس. اليوز اوف ذا انجريدينتس لازم تكونوا عارفينهم. احنا عاده بنضيف صوديوم كلورايد عشان نعمل السوليوشن ايزوتونيك، فلازم نكون عارفين انه
0.9% weight per volume sodium chloride is isotonic. رح نستعمله بالكالكوليشن. معناته لكل 100 ml solution لازم يكون عندنا a total of 0.9 grams sodium chloride عشان يكونوا isotonic. calculations زي كل مرة بنعمل من الماستر فورمولا للسكيلد فورمولا. نحسب المالتيبليكيشن فاكتور أول، حجم السوليوشن اللي بدنا إياه 20 ml على حجم الأوريجينال solution 100 ml فبيطلع 0.2. نضرب كل الكميات في 0.2 جرام أو في 0.2 عشان نحسب الكميات بالسكيلد فورمولا اللي بدنا نجهزها. هلا خلينا نشوف الايزوتونيك calculation. حكينا انه هايلي فيسكس عشان ما يضل بالنزل الفترة الكافية. ايزوتونيك البي اتش تبعته 6.5 عشان يكون مشابه للبي اتش اوف ذا نيزل ميوكوزا بدون ما، لانه ما في عندنا بافرين كاباسيتي بالنوز. وما دام في عندنا ووتر فيزيكال لازم نحط بريزرفاتيف، فبهمنا الميكروبيال لود. هلا في عندنا الايزوتونيسيتي كالكوليشن عن طريق شيء في عده طرق، بس اللي انا راح نتبعها الايكوفالنت صوديوم كلورايد ايكوفالنت ميثود. في الافدرين والكلوربيوتول عندهم اي فاليو اللي هم الايكوفالنت ميثود. الكميات الموجوده في الافدرين ومن الكلوربيوتول قديش يكافئوا من الصوديوم كلورايد. فالإفدرين الإي فاليو تبعته 0.3 معناته 1 جرام إفدرين هيدروكلورايد يكافئ أو is equivalent ل 0.3 جرام صوديوم كلورايد. فلكل 0.5 جرام رح نستخدمها نعمل نسبة تناسب 1 جرام يكافئ 0.3. 0.5 قديش معناته 0.5 في 0.3 على 1 جرام بيطلع زي كأنه وجود 0.5 جرام إفدرين هيدروكلورايد زي كأنه موجود عندنا 0.15 جرام صوديوم كلورايد. بالنسبة للكلوربيوتول الإي فاليو 0.24. لازم تعرفوا كيف بتتعاملوا مع الإي فاليو. معناته 1 جرام كلوربيوتول يكافئ وجود 0.24 جرام صوديوم كلورايد. فلو عندنا 0.5 جرام كلوربيوتول قديش كمية الصوديوم كلورايد ممكن تكون موجودة. فبنعمل نسبة بتناسب 1 جرام 0.24 جرام صوديوم كلورايد 0.5 جرام كلوربيوتول قديش من الصوديوم كلورايد. فبيطلع 0.5 ضرب 0.24 على 1 جرام بيطلع 0.12 جرام صوديوم كلورايد. نجمعهم مع بعض 0.15 جرام 0.12 جرام. فوجود الكلوربيوتول والإفدرين كل واحد 0.5 جرام زي كأنه عندنا 0.27 جرام صوديوم كلورايد. هلا الايزوتونيك 0.9% weight per volume. فطرحنا من ال 0.9 جرام فطلع عندنا لازم لكل 100 ml يكون عندي 0.63 جرام صوديوم كلورايد. فمن وين جبنا احنا ال 0.5؟ دكتورة 0.9 من وين جبناها؟ هاي معروفة ولازم تكونوا عارفينها إن ال 0.9% weight per volume يعني لكل 100 ml لازم يكون عندنا 0.9 جرام صوديوم كلورايد عشان يكون ايزوتونيك. عملوا experimentally determined، عملوا عليها تجارب
ولقوا إنه 0.9% weight per volume sodium chloride is isotonic للred blood cells والنيزل ميوكوزا. طيب لكل 100 ml فاستعملنا لأنه إحنا عندنا 0.9 جرامز أو 0.9% جرام صوديوم كلورايد لكل 100 ml. فاستعملنا الكميات اللي بالماستر فورميلا لأنهم ل 100 ml وعملنا الكالكوليشن. هلا دكتورة يعطيك العافية. نعم تفضل. دكتورة في مثال ثاني إنه يعني حس حالي مش فاهم ايزوتونيك. خلينا نشوف الفيديو ممكن يكون أوضح. So welcome to our lesson on isotonicity. Other students may call these types of problems sodium chloride equivalent problems. It's important in pharmacy compounding to understand how to make a product isotonic because isotonicity literally refers to something being equal tone, meaning that the number of particles in the drug fluid being given is the same as the number of particles in human blood and tears. By giving isotonic solutions, we prevent water movement inappropriately into and out of the red blood cells. Now, if you don't remember this from basic chemistry, we know that 0.9% normal saline is an isotonic solution. هيو isotonicity أو isoosmotic بحيث إنه تركيز المادة في السوليوشن اللي عم نعطيه IV بيكون نفس تركيز المادة بالمواد في الريد بلاد سيلز أو اللي بنعطيه كنيزل أو ophthalmic drops مكافئ للمواد الموجودة بالاي سيلز أو بالنيزل سيلز. 0.9% normal saline هي 0.9% weight per volume صوديوم كلورايد. هاي لازم تكون موجودة كمية الصوديوم كلورايد عشان يصير السوليوشن isotonic. With human blood and tears. So when we're compounding drug solutions, we want to eventually get their isotonicity to be equivalent to this 0.9% normal saline product. And that's often done by adding sodium chloride to our compound. The problem is the other drugs in that compound also are parts. They're literally particles. And so we have to make adjustments for those. We can't simply only use sodium chloride. And that's why people call these quote unquote sodium chloride equivalent equations. Now, a lot of students do get confused by how these calculations work, but I've broken it down into 3 easy steps that work every time. And if you follow these steps, I think you'll find you get a lot less confused. Step number 1 is you're going to be given a compounded prescription and it's always going to have a total volume. So pretend you're just making a normal saline solution. If you had only sterile water for injection and solid sodium chloride to add, how many grams of sodium chloride would you need to add to that volume of solution in order to achieve a 0.9% solution? And that's done by easily multiplying the total volume of the solution you're making by either 0.9 grams per 100 mils, or I like to use 0.009 grams per 1 mil. Those are just simply ways of expressing 0.9%. Once you've completed step 1, you move on to step 2. Step 2 is figuring out how many grams of sodium chloride equivalents the other drugs in that compounded product are contributing to the total isotonicity of the product. For this, each drug that's in the compound will be assigned what's called a sodium chloride equivalent value or an E-value. And so the way you figure out these equivalent weights is you simply multiply the weight of the drug in the compound by its E-value, and that tells you the equivalent weight of sodium chloride. What can get tricky about step 2 is every compounded prescription doesn't give you the amount of drug to be added neatly in a weight, such as a gram or a milligram. Sometimes it expresses it in percent strength or ratio strength. In those cases, you just have to remember to convert to grams first. And then step 3, to do the final solution of the problem, you simply subtract the answer you achieved in step 2 by the answer that you got in step 1, essentially taking the total, subtracting the equivalents, and that gives you your final answer. فهاي مهمة سلايد
يا اما بنقول لكل 100 ml في عندنا 0.9 جرام صوديوم كلورايد التوتال. اذا التوتال فوليوم بالماستر فورمولا 100 ml زي ما عملنا بيكون 0.9 جرام، او بتقسموا ال 0.9 على ال 100 ml بيطلع 0.009 جرام صوديوم كلورايد بالml، تضربوها بالml of the total solution بيطلع total amount of sodium chloride. هلا يا اما بتعملوا النسبه والتناسب، يا اما بتقولوا وزن الدراج او الماده اللي عندها الاي فاليو ان جرامز، بالاي فاليو تبعتها بيطلع الايكوفالنت ويت او الجرامز اوف صوديوم كلورايد الموجوده بدل بعدين بنشوف بنجمع الايكوفالنت ويتس اللي طلعناها للصوديوم كلورايد من ستيب 2، نطرحها من كميه الصوديوم كلورايد من ستيب 1 بيطلع لنا قديش لازم نضيف صوديوم كلورايد. On how much sodium chloride to add to the product. So let's go ahead and look at an example. Here we have a problem asking how much sodium chloride should be added to make an isotonic solution of ephedrine. So remember, step 1 is figure out if I was only making a normal. هلا هون خلينا نحاول قبل ما تعمل هي الستيب 1 تبعها 0.009 جرام صوديوم كلورايد per ml، فبدنا نضرب 0.009 بال90 بيطلع التوتال اماونت اوف صوديوم كلورايد. ما تطلعوا من المحاضرة بليز. اللي عندنا بعدين بنقول الاي فاليو 0.6 في 0.23 الاي فاليو تبع الافادرين بيطلع لنا الجرام صوديوم كلورايد، نطرحه من الجواب اللي طلع لنا من ضرب 0.009 ب90 بيطلع لنا قديش لازم يكون عندنا sodium chloride نضيف. Saline solution, what would I need? In this case, we've been asked to make a 90 milliliter solution. So we start with our 90 milliliters. We multiply it by the 0.9% sodium chloride concentration, which I'm going to express as 0.09 grams per mil. And then we find out that if this was only a sodium chloride solution, we would add 0.81 grams of sodium chloride to purified water in order to make a normal saline solution. But we now have ephedrine in the mix, and ephedrine is going to take away equivalents of that sodium chloride. So how do we do this for ephedrine? Well, in this case, we're lucky it's given in grams. So with ephedrine for step 2, we have 0.6 grams of ephedrine. We're going to multiply by its E value, given to us as 0.23. And we find out that the ephedrine replaces 0.138 grams of that sodium chloride. So remember then, step 3 is simply subtracting the 2 to get to a final answer. So if the total amount we needed was 0.18 grams, but the ephedrine actually replaces 0.138 grams worth of that, that ends up equaling 0.138 grams of sodium chloride that would still need to be added to the solution to make it isotonic. Now, for a final check, I'm going to look at my problem and see how it asked me to answer. And I notice here that it did ask me to answer in milligrams. Therefore, if I was typing in my answer on Naplex or on a quiz, I would have to make sure to convert that 1.38 grams to being 138 milligrams. Let's go ahead and look at yet another. هلا بدنا ننتبه الوزن بدنا نضربه بالاي فاليوز لازم يكون بالجرام، اذا كان ان ملي جرامز تقسموه على 1000، وهون طالبين الصوديوم كلورايد ان ملي جرامز، فالجواب النهائي طلع ان جرامز ضربنا ب 1000 طلع الصوديوم كلورايد ان ملي جرامز اللي لازم نضيف. Another example. This one is essentially asking us to do the same thing, make an isotonic with sodium chloride. However, there are 2 different drugs in this solution, and they're not given to us neatly in grams, but rather in ratio strength. But this is no big deal. You still follow the same steps. So step 1 is, what if I was only making a normal saline solution? Well, here we go. We're being asked to make 1.5 liters. I like working in milliliters, so that's 1,500.
So 1,500 milliliters times our 0.9% expresses 0.009 over 1. That ends up equaling 13.5 grams. So if we are going to make 1.5 liters of normal saline solution, we would have to use 13.5 grams of sodium chloride. However, we have two drugs that are contributing to some of that, gentamicin and benzalkonium. So for step 2, we just simply have to do 2 steps. We have to calculate the sodium chloride equivalents for each individually. And again, because the gentamicin concentration is a % concentration, we still have to start with our 1,500 ml solution. In this case, that solution is going to be 1% gentamicin, which means 1 gram over 100 mils. And then we simply multiply by the E-value of gentamicin, which is 0.05, to find out that the contribution from gentamicin is the equivalent of 0.75 grams of sodium chloride. Let's do the same for benzalkonium. Again, it's a ratio strength. So we have to start with our total mils of solution, multiply by benzalkonium's ratio strength. 1 to 1,000 means 1 gram over 1,000 milliliters. Again, multiply by its E-value, which is 0.16 given in the problem, and we find out that the benzalkonium contributes 0.24 grams of sodium chloride equivalents. Step 3 is still then the same. You're going to subtract the answers that we got in step 2 from the answer in step 1. So in this case, we have 13.5 grams total that we need. However, that's being replaced somewhat by the benzalkonium and gentamicin. So we can express it this way. And you solve to find out that the total amount of sodium chloride needed is 12.51 grams. And in this case, it did ask for our answer in grams, so no further conversion is necessary. هلا هون بس لأنه الجنتاميسين مش بالجرامز 1% weight per volume يعني 1 جرام per 100 ml ضربته بال 1500 ml بالإي فاليو للبنزالكونيوم كلورايد 1 ل 1000 1 جرام per 1000 ml بال 1500 ml بالإي فاليو تبعتهم نجمعهم مع بعض ونطرحهم من الرقم اللي طلع منها بستيب 1. هلا اللي بدي اياه ما بدي اياكم ترجعوا تحلوا الاسئله الموجوده بدون ما تطلعوا على الحال وتشوفوا وين اذا عرفتوا تحلوها او اذا عندكم خطا وين الخطا اللي عملتوه. دكتوره اغلبك والله تعيدين هذا السؤال كيف حلته؟ هلا هي حسبت انه التوتال صوديوم كلورايد 0.9% weight per volume او اللي هي بتفضل استخدام 0.009 grams per ml تضربها بالتوتال فوليوم. التوتال فوليوم هون 1.5 ml 1.5 لتر حولته لML ضربته ب1000 فالتوتال فوليوم 1500 ml. ف step 1 0.009 grams على ml في ال 1500 ml لازم يكون عندنا total of 13.5 جرام صوديوم كلورايد. بس عندنا احنا جنتاميسين سلفيت وبنزالكونيوم كلورايد الاثنين عندهم اي فاليوز فبدنا نحولهم ونشوف قديش وجودهم يكافئ قديش من الصوديوم. جنتاميسين 1 جرام 1% weight per volume ايش يعني 1 جرام على 100 ml ضربناها بالتوتال فوليوم 1500 ml عشان نخليها بس بالجرام وضربناها بالاي فاليو تبعتها 0.05 طلع يكافئ وجود 0.75 جرام صوديوم كلورايد. هلا 1 ل 1000 بنزالكونيوم كلورايد يعني 1 جرام بنزالكونيوم كلورايد ل 1000 ml بنزالكونيوم كلورايد على 1000 في توتال فوليوم 1500 ml حولناه البنزالكونيوم لجرام وضربناه بالاي فاليو تبعته 0.16 وهدول الاثنين معطيين بالسؤال اللي هو 0.24 جرام. وجود البنزالكونيوم كلورايد يكافئ وجود ال 0.24 جرام صوديوم كلورايد. فاحنا التوتال اللي بدنا اياه صوديوم كلورايد 13.5 ناقص مجموع اللي اوريدي موجود اللي هو مجموع 0.75 زائد 0.24 تجمع اول شيء داخل القوس تطرحه من 13.5 بيطلع الجواب 12.51 جرام. فكمية الصوديوم كلورايد اللي لازم نضيفها 12.51 جرام. All these problems are.
Now, one thing that might happen is Naplex and other calculations books and other compounded products may actually ask you to make a solution isotonic with something other than sodium chloride. Boric acid is the most common substance, and this does sometimes confuse students. But don't worry, the process is still the same. Steps 1 through 3 do not change. You still do the exact same process. It's just that we have to add a step 4. Step 4 is, well, we figured out how much sodium chloride we would have to add to make the solution isotonic in step 3, but now how do we convert that to whatever we're being asked to actually make it isotonic with? And you do that by simply dividing the answer you got in step 3 by the e-value of whatever drug you're supposed to use to create the isotonic solution. هلا في مرات بقولوا لكم بدل الصوديوم كلورايد استعملوا بوريك اسيد. نعمل نفس البروسيجر. بعدين ستيب 4 نقسم الصوديوم كلورايد اللي لازم نضيفه ان جرامز اي فاليو تبعت الجيفن سبستنس تبع البوريك اسيد عشان نلاقي قديش كميه البوريك اسيد اللي لازم نضيفه. Now, the reason you divide by the e-value and not multiply is because of this equation right here. In step 3, we've already solved for the weight of NaCl. Step 4, we're now solving for the weight of the drug, and therefore you can see that you have to divide. So let's go through an example of this. In this case, we're being asked to solve for boric acid. Now, even though boric acid is in here as a QS, that could easily say NaClQS. Don't think of the boric acid as an active drug. It's just simply what we're going to use to make the solution isotonic. Step 1 doesn't change. What if we were only making a normal saline solution? So I have 15 mils, my 0.9% solution. And this ends up equaling 0.135 grams of sodium chloride that would be needed if this was only a normal saline solution. Step 2 again is the same. What does the drug contribute? In this case, we have atropine, and it's given as a percent strength. So we start with our 15 mils times the percent strength of the product, 1.2 grams over 100 mils, times the e-value of the atropine, which is 0.13. And we find out that the atropine contributes 0.0234 grams. Step 3 again stays the same. We're going to solve as if we were solving this for sodium chloride. Our answer in step 1, we subtract from that our answer in step 2. And we find out that we would need 0.11 grams of sodium chloride to make this isotonic. But again, we're being asked to make it isotonic with boric acid. So how do we get from step 3 to boric acid? We simply take our answer from step 3, divide by boric acid's e-value, which is 0.5, and we find out that the answer is 0.22 grams of boric acid. So that's it. It's really just 3 easy steps, sometimes a 4th. And I think that if you go through these problems on your own and apply these steps to the practice problems you have in the various resources available to you, you'll become an expert on solving these types of problems in no time. فاللي بدي أطلبه منكم بدكم ترجعوا تحلوا السؤال الموجود بالمانيوال اللي تبع النيزل دروبس والموجودين بالفيديوز بليز. إذا عرفتوا كيف تحلوهم أكيد تعرفوا تحلوا السؤال بالامتحان. الامتحان مش صعب بس بدكم تكونوا عارفين كيف تحلوا المسائل يعني اعتمادا على الكالكوليشنز اللي عملناها. هلا انسألت ايش الدروبس لازم تكون هايلي فيسكس. خلينا نشوف الاكسترا نوتس تبعت الاير دروبس. قلنا النيزل دروبس لازم تكون فيسكس. نشوف الاير دروبس هل لازم تكون فيسكس ولا لا. دكتور السؤال الامتحان كم سؤال؟ في مالتيبل تشويس 10 وفي 3 فورميليشن جايبتهم في عليهم حل اسي حل فبدكم تفرجوني حلكم بالتفصيل مع اليونتس اللي طلعت بالاخر والجواب تبعكم. فبليز ما تختصروا ستابس لما يكونوا وفي لكل واحد فراغات لازم تعبوه. دكتورة من قديش العلامة؟ من 25 رح تطلع. هلا في عندك 10 مالتيبل تشويس عليهم 10 علامات
وفي 3 أسئلة هدول كل واحد عليهم تقريبا 5 علامات، بيطلعوا من 25. calculations هون بس المالتيبليكيشن فاكتور نحضر 10 ml على 100 ml، فبيطلع 0.1 نضربه بال صوديوم بايكربونات. فين الجليسرول ككو سولفنت والووتر كسولفنت، والصوديوم بايكربونات الاكتيف ingredient to remove the wax. فهون نشوف في المانيوال ايش مكتوب عن الاير دروبس سوليوشن، هل لازم يكونوا فيسكس ولا لا. هدول استخدامات الاير دروبس. بعدين استخدمنا الكالكوليشنز. ف الاير دروبس مش مفروض يكونوا فيسكس. خلينا نشوف الاوفثالميك دروبس. properties of eye drops. مش لازم يكون فيها solid particles كبيرة عشان not to cause irritation. لازم يكون في preservative. الsterility لازم تكون sterile. pH 6.5 عشان ما نخلي العين تدمع. تركيز المواد لازم تكون بين 0.5 ل 2%، ولازم تكون highly viscous to increase the contact with the eye. فالأوفثالميك الإير دروب، النيزل الأوفثالميك سوليوشنز أو الأوفثالميك دروبس والنيزل دروبس لازم يكونوا فيسكس. الإير دروبس ما في داعي يكونوا فيسكس. فلما نحط قطرات العين قطرات الأنف لازم يكونوا فيسكس. قطرات الأذن ما في داعي تكون فيسكس. فبليز كمان اقروا الاكسترا نوتس. وفي عندنا calculations based على assignment 2 على assignment 3 او assignment 1 و 2 تبع الاورس وتبع الاير دروبس. في كمان assignment 2. تمام. هلا الاساينمنتس محطوطين الطريقه على القليله تقريبا متشابهين، انه نحسب البرسنتجز ويت بير فوليوم ويت بير ويت ونحسب المولاريتي. النورماليتي مش سائله عنها، بس المولاريتي والبقيه الكالكوليشنز مطلوبه منكم. يعني في اي سؤال ثاني عن دكتوره بدي اغلبك هسه. القطرات حكينا النيزل والاوفثالميك لازم يكون هاي. نعم. طيب دكتوره انو لازم يكون يعني مانيفاكتشر تبعتها اسبيتيكلي؟ الاوفثالميك. بس الاوفثالميك. نعم. طيب شكرا دكتور. تعرفوا ايش الاسبتيك اللي هم لازم يكونوا في عنا اللامينر فلو، في عنا الهيبا فلترز اللي بيطلعوا الهواء من جوا باتجاه بعيدة عن الفورميليشن، وفي عنا الادوات والمنطقة لازم يكونوا نضاف ولازم يكونوا ستيرايل. سؤال جيد كمان. شكرا دكتورة. في أي سؤال تاني؟ أنا مبسوطة على الأسئلة ومبسوطة على الكومنتس اللي عم بسمعها أو بشوفها إنه في اللي عم بيطلعوا الأغلاط الموديل أنسرز. فرجاء بس زي ما حكيت لكم ما تتأخروا على الساعة 1. لازم نبدأ الامتحان على 1، نكون مخلصين على 2. الوقت كافي
بتجيبوا كالكوليتر تبعتكم وبدكم تحلوا بحبر بالرصاص، ما عندي مشكلة. بس لما لأنه الحل السي جاي، فرجاء تحطوا الستبس اللي عندكم، ما تختصروا الخطوات، وتحطوا لي الخطوات الحل، الجواب النهائي مع الوحدات. ورجاء بليز ما تنسوا الكالكوليترز، لأنه كثير عم بيشددوا رئاسة الجامعة إنه نتبع التعليمات، فبلاش حدا يوقع بمشاكل عشان ما عنده كالكوليتر. أيوة، في أي سؤال؟ معلش، وين القاعة؟ معلش القاعة. هلا القاعة في مختبرين بنفس الوقت، بدنا نلاقي احنا في عندنا 4 قاعات بالطابق الثاني، مش محددين القاعات، بس عشان عددكم كبير بدنا نقسمكم لقسمين. فقاعتين عندنا من الطابق الثاني رح يكونوا إلنا، وفي عندنا في فيسيولوجي رح يستعملوا قاعة، وفي مختبر تشريح مع دكتور خالد بيستعملوا القاعة الرابعة. فبليز تعالوا، يعني 1 ل10 1 ل5 بتلاقونا أنا وآية بالطابق الثاني، بنكون مقررين شو القاعات وتدخلوا عليها. أوكي؟ أيوة يا نور. دكتورة من فضلك، بس كنت أسألك عن اللامينار فلو، إنه اليو في لازم نكون طافي لما نشتغل التجربة، صح؟ نعم، عشان هذا ممكن يحرق اللي أو يأثر على الشخص اللي عم بيحضر البريباريشن. نعم. تمام، يسلموا دكتورة. في أي سؤال تاني؟ تمام. هلا أنا بكون من الجامعة يعني ماكسيموم 10 بكون بالجامعة. أي حدا بده سؤال بس تعالوا شوي أبكر أو تبعتوا لي على الجروب بجاوب إن شاء الله. أوكي؟ بليز حلوا الايزوتونيسيتي، راجعوا الكالكوليشنز، في عنا المالتيبليكيشن فاكتور، في عنا assignment 1 و 2. إذا فهمتوهم أكيد تعرفوا تحلوا الامتحان بكل سهولة. الامتحان مش صعب، بس بده شوية تركيز منكم، وفرجاء كمان ما تتأخروا. زي ما اتفقنا بليز جيبوا كالكوليتر تبعتكم. يعطيكم العافية.